خالي، وين كاتي؟ كاتي؟ مو لازم تكون معكم بالمؤتمر؟ شوفي حبيبتي، وانتي من شوي كمان حكيتيني على التليفون مشان تسألي إذا هي هون. والله يا خالي الحقيقة نحن مضيعينها لكاتي. هي كانت موجودة معنا بالمؤتمر بس اختفت فجأة وما حدا بيعرف وينها. شو؟ ايه خالي، نحن حاولنا نتصل على موبايلها كمان بس طلع تليفونها خارج التغطية. هالبنت على طول بتروح هيك وما بتخبر حدا لوين رايحة. لوين راحت بهالساعة المتأخرة من الليل؟ خالتي شو لازم نساوي هلأ؟ أنا مشغول بالي عليها كتير. يعني ليش مشغول بالك حبيبتي؟ يعني هي رح ترجع لهون قد ما غابت. بتكون راحت بشغل مهم أو لتشوف شي حدا ضروري. خلونا ننطر شوي بعدين بنشوف شو بدنا نعمل. لا خالة، يعني إذا كاتي راحت بشغل ضروري كانت خبرتني. ما بتوقع هي راحت بشغل مهم. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.